تحية طيبة جميع المتبعين نحيكم دين تمجدها في هذه الأجواء الصباحية وطبيعة الحال إذن الإخوان كما تشوفهم معنا نحن كنتم توجدوا الشريح التلفوفي هذه المنطقة هذه المنطقة الإراقية فيها هذه الإدارات الأمومية كما تشوفهم معنا اللي أعمدة كهربائية نشوف الخيوط هذه تقدر تشكل خطار على المار سوف نرى واحد البوت أخر لأكثر يعني صراحة اللي أفتحها هذا هذا هو الموت بعينه سوف نرى واحد البوت أخر سوف نرى العمود العنارة لأكثر رعبة كما تشوفوا معنا شوفها حسلك الكهربائية خرجة على برنا هذا المنظر هذا ما فهمت شنايف هذا الشريع هذا الشريع ذي كي تضي اللاقة قديمة ما هو شوفنا كما أنه لا أعرف ما قد خانني التعبير بهذا المعنى نرى بطوية الحالة الخارجين ونحن نعرف أن يتعلم أن يتعلم خارجون من المدرسات هنا في المدارس ومع المدارس هنا في عمارات المشاهد الخيوط الخيوط الخارجين نرى هذا هنا كلهم بحال هنا ومع المدارس ومع المدارس ومع المدارس ومع المدارس في المدارس ذهب في المدارس هكذا لا أعرف أنه لا يوجد ومع المدارس ومع المدارس ومع المدارس يطلع برنا لذلك يساب ومع المدارس ومع المدارس ومع المدارس لا يوجد ذهب اشتركوا في القناة و meter here اشتركوا بإشتارات الفصلة لإجراءрамهم اشتركوا بإسلاء هذه الشيئة هذا عمله كون هذا القرن اشترك هذا القرن احنا قريبا لا تترك الان هذا مستدود الان اشترك هنا اشترك هذه هذا الشيء في وجه القلب سوف نرى بعينكم شوفوا هذا هذه الولايات انفاس وولايات قديمة شوفوا هذا شوفوا هذا الشيء نحن بإمكانك هذا البطاعة يمكننا أن نعرف واحد القديمة سوف تنقوم بإمكانك هذا الشيء نحن بالإمكانك هذا أخر نفس المشكلة سوف يذهب هنا نفس المشكلة المترجم للقناة يكون صحيح تأجيل السيطان القرص ونصف بطن ضربوا الضغط لا يجب عليها لا يجب عليها عبارات ويجب عليها طولات هنا ويجب عليهم بلسة ليبيس هنا نعم بلسة ليبيس ويجب عليهم هذه زعماء لا يجب عليها هناك سدود نعم هذا يكون حالها هذا المشكل الكاريتة كلها في القطعة ويجب عليهم السيارة كامل الشريع كامل كله حالها وإذا زعماء ويجب عليهم كله حالها ويجب عليهم كامل كامل في القهوة ويجب عليهم كامل كامل تقريبا كامل ويجب عليهم وهذا أخطره هذا هو المشكل لن يتطلق السيد مثل سلطة المحليين ويجب عليهم كامل اخران كانت بابل امرت كامل هم يقضوا هالشيادة ركاية الكبتية البلدية اللي كتشتركها تشترك على المنارة هم يقضوا طبيعة لحظة بسم الله والخير ان شاء الله تحية طيبة تبركنا عليك